السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة أحداث رياضية. اليوم نضع أمامكم مقارنة رقمية من عالم آخر لموسم 2025-2026، تجمع بين عملاق القارة السمراء نادي الزمالك وبين ملك أوروبا ريال مدريد، وفقا لإحصائيات سوفا سكور. إليكم لغة الأرقام التي لا تكذب. المعدل التهديفي: تفوق واضح للميرينجي بمعدل 2.1 هدف في المباراة مقابل 1.5 للزمالك، حيث سجل الريال 70 هدفاً في 34 مباراة، بينما سجل الفارس الأبيض 38 هدفاً في 25 مباراة. الصلابة الدفاعية: هنا تبرز مدرسة الفن والهندسة. الزمالك استقبل 17 هدفاً فقط بمعدل أقل من هدف في المباراة، بينما اهتزت شباك الريال ب31 هدفاً. الاستحواذ وصناعة اللعب: تقارب كبير في السيطرة. الريال يستحوذ بنسبة 59.3%، والزمالك ب 54.1%، مع تفوق للريال في التمريرات الحاسمة ب50 تمريرة مقابل 21 للزمالك. الفرص الضائعة: الريال يضيع فرصا كبيرة بمعدل 2.0 في اللقاء، بينما يتميز الزمالك بفعالية أكبر حيث يضيع 0.5 فقط من الفرص الكبيرة. التقييم العام: ريال مدريد يتصدر بمتوسط 7.05 مقابل 6.91 لنادي الزمالك. أرقام تعكس قوة الفريقين في دورياتهم، لكن السؤال لكم يا جمهورنا الغالي: لو حدثت مواجهة تاريخية بين الفريقين بهذا المستوى، من سيحسم اللقاء؟ وما هو سر تفوق دفاع الزمالك هذا الموسم؟ شاركونا آراءكم في التعليقات.